ما لا يأتي بالكفاح يأتي بالمزيد من الكفاح، فأغلب الناجحين في العالم لم يولدوا وبمزارعهم دجاجة تبيض ذهبا، بل جدوا وكدوا، تعثروا فوقفوا، وقعوا ثم نهضوا، مروا بتجارب حياتية زادت من منسوب الإصرار لديهم، حاربوا من أجل أحلامهم، صعدوا سلم النجاح درجة درجة، وصنعوا من الحجارة التي تعترض طريق وصولهم أدراجا صعدوها نحو القمة. ومن بين الناجحين الذين سنعرض قصصهم في برنامج صناع النجاح السيدة فاطمة النايضي، وهي قصة مليئة بالجد والتعب، وهذه حكايتها. السلام عليكم، مرحبا بكم، جيتوا عندنا، مرحبا بكم، بارك الله فيكم. انا اسمي النايضي فاطمة، وكان ندير هاد المهنة هذه ديال الزرابي مده اش نقول لك شي 40 عام هذه، وانا كنخدم فيها وانا صغيرة، وكنبقى نعرفها وداك الشيء، وكنخدم بها وكن نعاون بها راسي في شحال من حاجة، وكنعمر بها وقتي وكل شيء، وانا عجباني حيت هذه هوايتي الصراحة، كنخدم فيها وتتعجبني وصافي. وكنبتكر شوية ديال هاد الزرابي ديال اي قنت في المغرب كنعرف نديرها بحال اي زربيه ديال المنطقة تاع المغرب، فين ما كاينه شي مدينة انا كناخذ الحرفة ديالهم وكنعرف نخدمها. هي الزربيه كاع خدمتها بحال، ولكن كتميز بشي حوايج كل بلاصة وشنو كدير، وكتعجبني وكنخدمها الحمد لله. انا دابا هاد الحرفة تبعتها مع الوالدة ديالتي وجداتي، هما اللي كانوا كيخدموا هاد الشيء، وكان عندهم ديما هما عندهم هاد الحرفة هي باش تما معمرين وقتهم، وبقيت من تما من الصغر. بنادم ملي كيشد شي حرفه في الصغر كتبقى عزيزه عليه، وكتبقى هي هذيك هي راحته فين بحال كيقرا ومتبع شي دراسة وما غاديش يتفرق عليها حتى يوصل للهدف. وتا بقيت نتبعها، ودابا كنخدم الزربيه، كنخدم العبانه، كنخدم هذاك الشيء الصباغه تاع الثوب، كنخدم الكروشي، كنخدم هادشي كاع معمره به وقتي. كنخدم واحد الرسم تيتسمى بالستانيوم تا هو كنخدمو، وكندير كاع هادشي كنحطو زعما في الوقت اللي بغيت نخدمو، راه نحيد من هادي كنخدم في هادي، وكنعمر وقتي وصافي. هادي هي الحياة. وجداتي راها كاينه في السطات، عائلتي كلشي كاينين في السطات، ودوزت معاهم هما في البداية ديال الصغر. من بعد ملي تزوجت مشيت مع الراجل لواحد البلاد سميتها ورزازات، حتى هادوك تا هما لقيتهم كيعرفوا بزاف هما لهاد الحرفة كاع، كيعرفوا احسن من الناس ديال السطات، وكيخدموها زوينة، وتا هما كيديروا التقنية ديال التزوينه. وتبعت معاهم تاني وبقيت غادية كنخدم وكنبيعها وكنفرشها، كنعطي الكادوات للحباب اللي عجبوني وكا، وكنخزنها لولادي، وكن هكا وكنعمر. ودابا هاني كندير في الاخر ديال حياتي، هاني باقا كندير شوية، كنحاول نخدم شوية باقي، واخا الصحة كتعيا بنادم باقي عجباني هاد الخدمة وكنخدمها مع الوليدات والبنيات، كنعلمهم وكنزرع فيهم هذا الروح ديال هاد الشيء الزربيه وهاد الشيء الصنعة، حيت ماشي قابلوا غير النعاس والقرايه ولا، كنعلمهم اجيو زيدوا تخدموا تعلموا، عاونوني غير عاونوني باش يعجبهم، باش تعجبهم. وكاينين عيالات ولادي تا معرفوا ليها وكيخدموا معايا شوية، وكاع بناتي كاع زعما تجمعوا في هاد التعاونية اللي انا دايرة، دخلوا معايا في التعاونية كلشي البنات كيتعلموا كيخدموا وداخلين معايا في التعاونية ديالتي. التعاونية ديالتي سميتي تعاونية الصناعة التقليدية النايضي فاطمة، انا هي مولات هذيك التعاونية. اول زربيه خدمتها وانا مجوجه، ديك الساعة خدمتها عند راجلي في الدار، درتها بالصوفه الرومية وعجباتني، وراه باقية كاينه عند العائلة، خليتها عند العائلة. خدمتها وعطيتها لهم، ماشي زعما خليتها عندهم. انا ديك الساعة كنت مجوجه وخدمتها وعجبتني صافي عادي بحال كاع الزرابي الاخرين. كما خدمت هذيك بقيت كنخدم ثاني وحدين اخرين، وكنخدم ونبيع ونعطي وكل شيء. زعما راه شلا زرابي خدمت راه بزاف، ما نقدرش نعقل على شحال ديال الزرابي خدمتهم. وكنخدمها داك الزربيه الاخرى ديال الثوب اللي كنقولوا لها حنا الشرويط، داك الثوب تا هي كنخدمها، تا هي عندي منها، كاينين منها بزاف، خليتهم في ورزازات حيت انا جيت لهنا هاد المدة غير باش نكون هنا تاني، عجبني هنا وبغيت نبدل المنطقة وجيت. وكاين عندي دوك الزرابي ديال الثوب خليتهم في ورزازات، وهذا الشيء اللي كان عندي شي حاجة كانت في ورزازات. كاينه الزربيه اللي عندي فيها هنايا عندها حتى 35 عام، كاين عندي الزربيه هنا عندها 35 عام وكنخدم بها، كنفرشها وكنصبنها وكنرجع ترجع زوينة عاد كترجع. وكاينين اللي صبنتهم وقدامو زعما وتتقول انت راه بهاتو بعتهم، هذوك هما كاع اللي كيتباعوا مزيانين كيتقبلوا عند صحاب البازار. وكاينين دابا هادشي اللي باقي عندي راه كثير فيهم باقي جديد، باقي جديد زعما في اللون ماشي في الخدمة. الخدمة راه كاينه اللي مخدومة قلت لك مده تاع 35 عام، كاينه اللي مخدومة على 20 عام، كاينه اللي مخدومة الاخرى فيهم راه هي هذه اللي مورا السيد راه يلا عندها مع عامين هذه ولا شحال، وشحال شحال وحده كاينه. بالنسبة للنقش اللي كديري على الزرابي، النقش كاين نقش هذاك الافكار، كاين الديكور ديال الزربيه الرباطيه، انا دابا نوريه لك راه هو اللي معلق. كاين الزواق ديال ورزازات، الناس ديال ورزازات زعما تما تيديروا داك الزواقه ديالتهم، هما تيبقاو عاد تيجبدوا من هنا ومن هنا تيرقعوا. كاين شي حاجة تختارها من راسك، تبقى تتعقد وتقاد وتحسب هذه عقده فيها 10، هذه فيها 100، هذه فيها صافي، وكتزوق الزواقه اللي عجباتك اللي بغيتي كديرو، اللي بغيتي ترسم شي بهيمة حاشاكم، بغيتي ترسم ورده، بغيتي دير نجمه، بغيتي دير اللي بغيتي كدير انت وخاطرك انت وعقلك. وملي كتشد شي زواقه كتبدا بها كتبقى غادي معاها بالحساب ما تلفهاش باش تبقى تدور على الزربيه كاملة. والصوفه بلديه ما فيهاش داك الشيط الرومي، هي بلديه. والصباغه انا اللي كنصبغ، كنشري الصباغه ديك الغبرة وكنصبغ اللون اللي بغيت كنديرهم انا، بغيت ندير بالابيض، بغيت ندير بالزرق، بغيت ندير الكحل، بغيت ندير الاحمر، خلاص اللوان هما هادو صافي. وكان نشري السده، هو داير بحال الخيوط هذاك اللي ما عنديش منين نصايبو، كنشريه هو ديال لوزين كيتباع، هو باش كنوقف الزربيه. وكاينين معايا البنات كيشدوا معايا وداك الشيء راه ما تيتخدمش غير واحد بوحدو، راه الزربيه كتبغي اللي يعاونها واحد 4 ولا 3 العيالات ولا اللي كتب الله وصافي. هذا هو الخدمة ديال هادشي اللي كاين. نعاود لكم شوية على الصباغه كيفاش كتحرك كيفاش كتصبغ. الصباغه كاينه هذيك الصباغه الزرقاء كتصبغ بلا عافية، كديرها فوق واحد السطل ولا جفنه، كتعرفوا ديك الجفنه ديال الحديد، كدير ديك الجفنه وكتحط فيها الحنة والشريحه كرموس زعما، وكتحط الكربون والصباغه هي دايرة بحال الشبه بحال الحجر بحال هكا، كتلوحها في داك الجفنه وكتلوح عليها الصوف وكتخليها كتبقى تحرك بواحد المغرف ولا عود ولا شي حاجة. عاد كتصبغ هذيك الصباغه الزرقاء كيسميوها النيلش، كيسميوها الصباغه النيلش، هذيك زوينة وغاليه زوينة زعما كيطلبوها الناس بزاف. والصباغه الحمراء والكحله والخضراء وداك الشيء، هذيك كتجيب الصباغه باللوان نيت بالحمر ولا الخضر ولا الكحل، وكتصبغها هذيك فوق العواد، طيبها كطيبها فوق السطل، دير شي سطل ولا برمه وكطيبها بالعواد وتبخها ودير فيها حتى هي الواجبات ديالها. كاينه واحد الصباغه كدير عار الصباغه غبرة والماء وكتبخها وكدير فيها الصوف كتعطيك اللون الاحمر. كاينه واحد الصوفه اخرى كديرها خضراء ودير فيها شوية الشبه ودير فيها هكا الماء وتطبخها كتعطيك الصوفه خضراء. كاينه البيضة راه بيضة طبيعية كتصبنها وكتعطي اللون بيض زوين. كاينه الكحله كدير غير الصباغه الكحله والماء وتطبخها صافي، ما كديرش الشبه ما كدير لا ملحة لا حتى شي حاجة. درتي الشبه ولا الملحة ما كتصايبش لك الصباغه كتخسر. وهذا الشيء كندير المعلومات ديال هذا الشيء. كاين الصوفه الكحله، واحد الوحدة راها دايرة فيها واحد الخلخال، ها هي لهاد الجهة، هذيك الصوفه الكحله directe ديال من البهيمة للصابون والقرشين وداكشي، هي كحلة والبيضة هذيك صبان، وعاود ما كاين لا وسخ لا صباغه كتطلق ولا حتى شي حاجة وصافي. كل وحده الصوفه لا ما كاين حتى حاجة هنا في طنطان، قليل شي مرات كنلقى الصباغه هي اللي كاينه عندهم هنا في طنطان، غير واحد جوج الوان الكحله ولا الحمراء، ما عرفتش كيجيبوها لهنا، كنجيبها من تزناخت ولا ورزازات، كاين شي مرات مراكش. هذا تما فين كاينه الصوفه. وهذا الشيء المسائل تاع الصوفه الزربيه وهذا الشيء، الصباغه، السدا، الصوفه، كلشي كنجيبو من ورزازات مراكش تزناخت، كلشي. وتزناخت بزاف اللي عندهم هما مهتمين بهذا الشيء، كيديروا بزاف. كتمشي راسك؟ كنمشي مرة يديوني، مرة نمشي في الكار، مرة كنجيب شوية الصوفه وجبتها وخدمت بها هنا نيت. شحال من حاجة، شحال من زربيه خدمت هنا نيت ملي جيت لهنا. داك الوقت الخاوي كنخدم فيه زربيه، ما كيكونش عندي ضايع، ولا كنصايب شي حاجة الكروشي، ولا كنصايب شي حاجة تلوين ديال الثوب، ولا كنصايب شي حاجة ديال الاخر التريكو، ولا كل مرة وشنو كندير. كنخيط، كندير شوية هكا وشوية هكا، ولكن الخياطة ما عطيهاش وقت بحال هادشي الزربيه، ما كنهتمش بالخياطه حيت عطا الله من يخيط. كندير الزربيه هي اللي كت عندي في مخي صافي، كنتبع مع الزربيه مزيان، عندي فكرة عليها صافي، ما نحاولش نضيع الوقت في الماء. هي اللي كرتاح ليها. خياطة كتعصبني، ما كنعطيهاش وقت صافي، عطا الله الحوايج صافي. هادشي يا ولدي اللي كندير. وبالنسبة للمنجج راه كاين شي مرات اللي تنقعد فيه ملامه معايا اللي يساعدني، راه كاين المنجج تنقعد فيه 3 شهور، 3 شهور وكنخدم نيت 3 شهور، حيت خاص تخدم. راه شوف شحال من عقده كتكون في الزربيه، عقد ياماتك 3 شهور، 2.5 شهور على حسب الزربيه. الا كبيرة تاني راه خاصك تعطيها وقت بزاف، ماشي حيت 3 شهور زعما راه كنضيع فيها الوقت، لا 3 شهور بالخدمة بالجهد، خدم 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 حتى في الليل الا لقيت كنزيد شوية نخدم صافي. وكان كنهدي شوية للعائلة هكا، وكنفرش وكن نبيع. راه بعت فيونيت بزاف في الاول ديالي، راه بعت. كنت كنخدم في المنجم فين كان مول الدار خدام، تما كنخدمهم، كان الناس كيشريو من عندي. وفي ورزازات ثاني، حيت هو المنجم بعيد على ورزازات ثاني. وملي جيت لورزازات عاود ثاني كنخدم، وملي جيت هنا راني باقا كنخدم باقا متبعة وجاب الله كنعمر وقتي وصافي، هادشي اللي كاين. خصك الموسم تشاركي فيه هذا، لا كتب الله لا كان شي الله صافي. هنا في يعني اول معرض ديري هنا في طنطا، هو اول معرض، هو اول معرض. ما كنتش كنتعامل مع حتى واحد والو، ما كنمشيش نعرض زعما شي عرض على شي حد ولا حتى شي حاجة، كنخدم ونحطو صافي، ولا نبيع في السوق ولا صافي. كان ولا شي حد la commande عندي شي حاجة ولا نخدمو ونحطها حتى يبغي شي حد يشري من عندي وعاد نبيع هادشي. وقلت لك اكبر الى جا شي واحد وعرض عليك انك تجي عندهم المعرض ولا تقدري تمشي؟ نمشي ندافز باش ما كتب الله نمشي. تعرضي هادشي ديالك حتى هاد المنجج؟ لا الزرابه. الزرابه ساهله، ما عنديش مشكل. الا ما داك غادي يساعدوني مالين الطوموبيل اللي يهزو يديوني الطوموبيل وصافي، ولا شي transport كيما كتب الله وصافي. قلت لك كاينه اكبر زربيه درتها فيها 5 متر ونص، 5 متر في الطول ونص، و2.25 في العرض. وفي هاد الحديد هو اللي عندي صافي، هاد المرمى بوحدها اللي عندي. كاينين الخشب هادوك المادريات عندي اشكال، ماشي هادو دير صغار، هادوك اللي كبار فيهم 2.5، 2.70، 2 هكا، باش كنخدم دوك الزرابي اللي كبار. وهاد الزرابي اللي شفتو دابا اللي معلقين كاع كاملين كيتخدموا من 2 متر قل 10، 2 متر، ولكن هذيك بالضبط كبيرة درتها لواحد السيدة. هي commandاتها عندي ودرتها، فيها 2.5 في العرض وفيها 5 وشي 40 في الطول. طويلة طويلة بزاف، خدمتها غير بوحدي، ما كانش معايا حتى حد. ايوا تعطلت فيها شوية، هذيك تعطلت فيها، صبغت وصايبت الصباغه وكلشي داكشي راه فيه شقه بزاف، شقه شقه، صبان صباغ، عاود تاني صبان وقطع وعاد خدم. نعم نعم. شنو العام؟ اش نقول لك، ما عقلت، واش ما عقلتش انا الوقت بالضبط، ما عقلتش واش في 89، 89 فاش درت هذيك، في 89، وباقا عندها الان، وديما مفرشاها في الصالون، باقا عندها الان. دابا هي راه مشات لبلاصه اخرى وباقا كتصل تقول لك راه ديك الزربيه باقا عندي، وبعت وحدين اخرين كبار نيت شوية، ولكن هذيك هي اكبر زربيه اللي قلت لك، هذيك هي اكبر زربيه بخدمتها بصباغتها بصوفتها بكلشي داكشي. ايوا هضري شوية على المنجج. المنجج سيدي كيتكون من هاد المسائل كاملين، هانتوما كتشوفوا هاد القصب هو الاول، هاد الحديد، هاد القطاعه هادي كنقطع فيها الصوف، هاد الجباده هادي كتجبد داك الجهد ديال المنجج باش ما يعواش، باش يبقى غادي شاد العبار اللي فيه. كتكون من هاد السده، هذا كنسميوه السده، وهادي راها كما قلت لكم الصوف، راه الصباغه راه كما قلت لكم راه كل لون كيتصبغ باللون ديالو. وهذوك الخشب اللي كيتسموا هما الخشب، حنا تنقولوا هما مادريات، هما باش كنشدو المنجج من تحت ومن الفوق كنجبدوه. فاش كان وفي الاول فاش كنجريو هاد السده كنكونوا دايرين الوتاد في الارض، وتاد، وكنجبدو فيهم المنجج، كنديرو داك كنسميوه سديناه، كنجروه دير السده من هك لهك حتى كيتجمع داك العبار اللي درنا، وكنجبدوه مع المادريات ومع القصب، وكنوقفوه وكنديرو هذه النيره، هذيك تسمى النيره، هذه هي اللي كتجر هاد الخيوط هادو باش يبقاو شي غادي هك وشي غادي هك. هذه كتشد داك السده مرة كيتهز، هذه مرة كتحضرها. والخدمة راه الا بغيتو نعقد نوريكم كيفاش ندور عند المنجج ونعقد. بالنسبة للعبار، العبار ديال هذه راه ما عرفت فيها مترو وشي 40، هذيك تاع العرض، والطول فيها شي 2.5 متر. هذه درتها غير مؤقتا هكايا باش نجمع فيها داكشي الصوفه اللي شايطاو. كما قلت لك كنوحل فاش نبغي نمشي نجيب الصوف خاصني نجري حتى الورزات، وبنادم الا ما مساليش راه ولا لا ما عندو اللي يديه واللي عنده اللي يمشي معاه، ما بقاوش كيخليوني نمشي مع الكار حيت شوية الصحة عيانه. كنمشي مع اللي غاديين بطوموبيلتهم، كنجيب الصوفه ولا نصيفطها مع الكار وصافي وكنخدم نجيبها. بعدا كنوجد شوية، دابا راه باقي عندي غير شي حاجة قليله هي باش كنخدم. الا بغى شي حد شي حاجة راه خصني نمشي حتى الورزات ونجيبها، نجي عاد نخدم. بالنسبة المنطقة هنا ما كيجيبوش الناس الصوف، حيت الناس ما كيشريوهاش هنا، ما كيشريوهاش، ما كيخدموهاش. انا باقا متشبته بها، باقا كنخدمها، ولا بغيت نخدمها خصني نمشي نجيب الصوف، نجيبها من تازنا اختي بعدا اللي قريبه شوية على ولكن ضروري نلحق ورزازات حيت فين نبات راه ما يقدنيش نهار تاع المشيان، ما يقدنيش. خصك تمشي وتلحق تازناخ تشري الصوف وتمشي لاقرب بلاصة هي ورزات. حنا بالنسبة لينا نمشي تما فين نبات تما باش الصباح نشارجيها مع الكار ولا نجيبها في شي طوموبيل ونجي وصافي. هادشي اللي كاينين شي ناس تما وصاوني على الصوفه نجيبها ليهم، ولكن ما بقاوش كملوا بها خدمتهم، عقيله خلاوها مليوحه وصافي ما خدموهاش. انا جبت الصوفه اللي جبت كاع راه كملتها، خدمت شحال من وحده خدمتها هنا. الصرابه ديال هنا زوين فيه الخدمة كاع، بارد ما تما فرجت راه سخون، سخونة الحالة تما، المنطقة سخونة. هنا راه كتخدم براحتك وبارد الحال هنايا ماشي بحال. ايوا هادي هي الطبيعة اللي كندير انا، هادي هي الحرفة اللي عندي، هي هادي. كان كتعجبني نتمتع بها وصافي، كنبقى نخدمها صافي. دابا كيما شفتوا ها هو المنجج خدام، وقت ما غادي نكملو غادي ندبر على هادشي السده والصوفه باش ندير شي واحد اخر ثاني، واخا غير نحطو ما نكوموندي عندي حد ما والو، واخا غير نحطو. الدراري تما عاجبينهم الزرابه، قال لك غير خدميهم وحطيهم من حدك، كتزعمي لينا عيل البنات يخدموا تا هما يتعلموا تا هما. هادشي ولدي اللي كنديرو ان شاء الله، الله يسخر لكل واحد، الله يحفظكم.